دي لازم تطلع من الفرن بالشكل ده وتشكشك وتسمعك الصوت الحلو ده، ولا تطش عليها كده سيدي يا سيدي. طب لو حلفتلك وقلتلك ان دي اساسا مش باميه هتصدقيني؟ لازم تصدقيني. اما الويكه الصعيدي بقى ما بتتعملش الا كده، ما هي اللي تتجوز صعيدي هتبقى قدها يا بلاش منها. بقف كده قدام حماتي واتفرج عليها واشوفها هي بتعمل شويه الويكه دول، يا خبر ابيض بالعيش الشمسي بقى، يا سلام يا سلام. وفشل اللي يقول عليها باميه. امي علمتني وحماتي علمتني انها اسمها براني. مين فيكم بيقول عليها ان هي براني؟ ومفيش حاجه اسمها ان دي باميه ودي باميه، دي حاجه ودي حاجه تانيه. ايوه دي برام باميه خطير يا بنات. بصيلي على هذا الجمال بقى، ده بقى برام الباميه او طاجن الباميه اللي على حق. ويلا بينا بقى يا ست البنات نسمي الله ونصلي على حضره سيدنا النبي. ونزلت بقى عند الجزار جبت حته سن ناعمه كده، انما ايه ملبسه وزبده كده. الباميه بتتعملش اللي على لحمه ضاني او حته لحمه من السن عشان تبقى اللحمه ملبسه وتدي طعم حلو للباميه، اذا كانت الباميه ولا كمان السبانخ. ومعايا حته ليا هنا، الله الله الله، حته ليا صبحه كده ما اقولكيش بقى، قطعتها مربعات زي ما انت شايفه كده. ويلا بينا بقى نروح على البوتاجاز بتاعنا، وحطيت حته الليه كده في الحله ويا دوبك تتسلي كده مع حته سمنه صغيره. ويلا بينا نرش لها رشه ملح كده ورشه فلفل اسود، وبعد كده ننزل بقطع اللحمه بتاعتنا المتقطعه. النهارده هنعمل 3 اصناف من الباميه او ال3 اصناف المشهورين بتوع الباميه. نزلت باللحمه كده وشوحتها مع حته الليه، وبعد كده هنزل بالبصله بتاعتنا. طب ما يا ليلى اللحمه الباميه كلها بتتعمل بنفس الطريقه؟ ابدا مفيش الكلام ده. بعد ما نزلت بالبصله هنزل كمان بقرن فلفل اخضر وقرن فلفل احمر وحته تومه كده زي ما انت شايفه. وهنا دلوقتي انا بعمل البراني. ايوه البراني، واللي يعرف ليها اسم تاني يقول لي. تمام. بعد ما شوحت كده بقى الباميه واللحمه واتسبكت بقى مع التومه مع الفلفل مع البصله، الله الله، هنزل بقى بالباميه واخدها تشويحه زي ما انتم شايفين كده، واغطيها وافضل اقلب فيها تاخد تشويحه حلوه وتاخد تطعيمه من تطعيمه اللحمه والبصله. الله الله الله، الريحه بتبقى خطيره. بس اخر حاجه بقى هنا هنزل بالطماطم، وهسيب بقى الباميه بتاعتي تتسبك على نار هاديه جدا تاخد وتدي بشكل ودي مع نفسها. هحط لها بس حته كزبره وحبه فلفل اسود كده وحته تومه نيه. ايوه دي بقى كده البراني، تومه نيه. تمام. يلا بقى نحطها على عين البوتاجاز اللي جوه ونشوف طريقه الباميه الفرن بتتعمل ازاي. هنا كنت بزودها شوربه او زودي ميه براحتك خالص، كده كده حاطين لحمه. يلا بقى نعمل الباميه الفرن او طاجن الباميه اللي في الفرن. هتقولي لي هي هقول لك لا لا والله العظيم ما هي خالص. حطيت حته الليه، حطيت لها برده شويه ملح وفلفل اسود، وهنزل بعد كده باللحمه. ما هي نفس الطريقه هي ليلى والله العظيم ابدا. خدي نايبك صبر يا ست البنات واستني كده وشوفي هعمل لك ايه. همسك اللحمه بتاعتي اشوحها بقى مع الليه كده لحد ما تتحمر خالص. بعد ما تتحمر بتبقى اتحمرت كده وريحتها طلعت، هنزل بقى كده بفصين حبهان، شويه فلفل اسود، ورقه لوري، بصي التوابل اللي بتحبيها حطيها. تمام. بس انا بفضل حبهان وورق لوري وفلفل اسود بس. بعد كده نزلت بالبصله. يا ليلى ما هي نفس الطريقه. انا قلت لك نفس الطريقه؟ ما قلتش كده خالص. طب هنحط فلفل احمر وفلفل اخضر يا ليلى. طب استني، حته تومه كمان. واهي قلبنا حته التومه مع حته اللحمه، ونسيب الكلام ده كده برده ياخد ويدي بشكل ودي مع نفسه. وخلاص كده بقى ايه الفرق؟ ان انا حطيت في التانيه الباميه قلبتها، لا دي هطش عليها الطماطم على طول على اللحمه، واسيب اللحمه تستوي سوا كامل مع الصلصه بتاعتنا. وحطيت هنا بقى للباميه التانيه حطيت لها شويه ملح. خلاص كده استوت وبقت عسل. بص البراني استوت وبقت سكر كده. الله الله الله. تعالوا بقى نرجع بقى مرجوعنا للحمه اللي بتستوي في الصلصه بتاعتنا دي بتاعت الفرن. خلاص هنا خلصنا دي. تعالي بقى اللحمه استوت اهي، وللاسف ما خدتش 10 دقايق ولقيتها استوت بسرعه، فحطيت لها بقى ملح وفلفل اسود. وتعالي بينا بقى، بص لقيتها ايه زبده كده، بص بتتهمت اهمت، اللهم بارك. طب تعالي بينا بقى، حطيت الباميه بتاعتي في قلب البرام. وتعالي شوفي التركه بقى اللي تفصل بين ده وده. حطيت كده الدمعه باللحمه فوق الباميه زي ما انت شايفه،
وتعالي بقى هنعمل لها اهم حاجه. وهنا كنت بقول لكم بصوا اللحمه ده بتدوب للاسف يعني، بس كانت سكر. تعالي بقى نعمل لها الطشه. واللي يفرق يا بنات البراني الباميه العاديه عن الباميه البرام هي طشه التوم. امي علمتني كده، يعني امي وحماتي علموني كده ان الباميه العاديه بيتحط لها التوم ني، والباميه بتتقلب مع اللحمه وبعد كده تطشيها بالصلصه. انما دي العكس، بتطشي الصلصه على اللحمه تستوي، بعد كده تحطي الباميه في قعر البرام، بعد كده تعملي لها الطشه التحفه دي، وتنزلي لي بقى بالطشه كده على الوش. الله الله. وتدخليها الفرن بقى تستوي كده على نار هاديه جوه الفرن، تاكلي احلى طاجن باميه خطير خطير كده بجد، تحفه التحفه. تعالوا بقى نعمل الويكه. والويكه دي ويكه الصعيدي اللي على ابوها بجد بقى، اللي انا اتربيت على ايد حماتي. ايوه مش عيب ان انا اقول اتربيت على ايد حماتي، ايوه حماتي علمتني الويكه دي، يعني حاجه عندهم يوميه اساسيه على الطبليه، ما ينفعش يوم ما ينفعش فيه الويكه. خلصنا كده الويكه، قطعتها شرايح زي ما انت شايفه، وهم هناك كانوا بيعملوها بالمفراك، فانا ما عنديش مفراك. وتعالي بقى هنا معايا عودين كده من الكزبره الخضراء، قطفته كده، خدت العرش بتاعه بس، حطيته كده في قلب الكبه. وكانت حماتي كانت تحطه في الهون بقى مع قرن فلفل احمر ومع حته قرن فلفل اخضر. يا سلام، ما اقولكيش بقى على الجمال والطعامه. وليمونه كامله، ايوه ليمونه كامله، تمام ليمونه كامله. وهنحط حته الثوم، وهنحط سنه الكربوناتو، وخلاص على كده، وشويه الملح وبس. وتعالي بقى كل الكلام ده في قلب الكبه، وشويه كزبره ناشفه، وهنشد كده ونقلب كل الكلام الحلو ده. وكل الكلام ده يا في الهون يا في الكبه زي ما انت شايفه كده، ضربته في الكبه. وتعالي بقى حطيت الشوربه على النار بتغلي، رميت فيها الخلطه بتاعتنا دي، وهرمي معاها الباميه على طول. حطيت الباميه على التومه بقى بالكزبره الخضراء. الكزبره الخضراء بتديها طعم حلو قوي يا بنات. كانت حماتي في المرحله دي بقى بتفركها بالمفراك، فانا ما عنديش في المفراك، بسيبها سليمه كده. حتى الحاجه عندي والبنات بيحبوها سليمه كده. اديتها ايه نص الليمونه، قسمتها نصين، نص حطيته في الكبه وادي النص التاني هنا بس. سبتها بقى بتاع 10 دقايق، ما بتقعدش اكتر من كده على النار، وتطفي عليها وتعملي لها بقى طشه تومه زي بتاعه الملوخيه عادي جدا. توم وكزبره ناشفه، وهنقلب كل الكلام الحلو ده مع بعضه. وتعالي بقى كده اللهم بارك نطش الويكه بتاعتنا التحفه التحفه كده. اللهم صل على النبي، ما شاء الله. ودي كده كان شكل بقى الغدا بتاعنا النهارده. عملت لكم 3 اصناف من الباميه، عملت الباميه الويكه، وعملت طاجن الباميه، وعملت كمان الباميه البراني بتاعتنا بتاعت القاهره هنا. يعني عايزه اقول لك تحفه التحفه. اللهم صل على النبي. وقولوا لي بقى بتعملوا الويكه زيي؟ بس الويكه هنا كان ناقصها عيش شمسي من ايد حماتي، الله يرحمها يا رب ويحسن اليها ويجعلها من اهل الفردوس الاعلى. وبحبكم قوي، وسلام عليكم.